الثقب بالباب داخل منه نسل الضوء، عم يتصب هاي البقعة الضوئية وين؟ على الحائط تبع المنفردة. طلعت على هالدائرة الضوئية لقيت مكتوب كلمات: غدا ستشرق الشمس ويضيء فجر جديد، بكرة أحلى. باسل هيلم من أبناء دمشق الفيحاء، ولدت 1972. درست بمدارس ومعاهد دمشق وريفا. اعتقلت 2011 الشهر الثامن، أطلق سراحي 2013 الشهر الثامن. أهم التهم التي وجهت لي هي قيادة الثورة في دمشق وريفا، الإساءة لشخص بشار الأسد، موضوع العمل السياسي أو الحراك السلمي أو أي شيء من ذلك كنت بعيد جدا عنه، مثلي مثل أي مواطن سوري آخر، إلى أن تحركت أصابع أطفال أهل حوران. وقت سمعت أول هتاف للحرية والكرامة طلعت من المساجد، وبصراحة شعور لا يوصف، لأنه هو حلم إنه يقف شباب المثقف الواعي ويطالب بالحرية والكرامة بكل شجاعة أمام هذا النظام الظالم. بدأنا مع الشباب حقيقة بعد الشهر الثالث مباشرة بحراك سلمي عفوي، بس النظام ما كان تحركه عفوي أبدا. أطلق النار عدة مرات على المتظاهرين، قتل عدة شباب، استشهدوا هؤلاء الشباب على أبواب المساجد في دمشق وفي حوران وفي عدة مناطق. خالد فاكاني ومحمد بزازة من الشباب اللي كانوا عم يصلوا صلاة التراويح، والمخابرات كانت مطوقة ذلك المسجد تطويق محكم. فلما طلعوا المصلين وهتفوا كم هتاف، فالمخابرات هجمت عليهم، فهن دخلوا المصلين إلى الداخل. خالد طبعا شاف المخابرات رح تفوت على المسجد، فوقف مواجههم تماما بهذه الحركة، وقف وقال لهم لا تفوتوا على المسجد بالأحذية تبعكم. تم توجيه البندقية عليه وأطلق رصاصة اجت بصدره، استشهد بلحظتها تماما. الشهيد خالد. لما لقينا الشباب اندفعوا كثيرا خفت أنا بصراحة، وكثير مثلي من الأخوة الأفاضل الموجودين بالثورة السورية أو ساحة الثورة خافوا من الحراك الغير سلمي، وهذا ما يريد النظام حقيقة. تحركنا لتنظيم بعض التنسيقيات بشكل أنه نضمن هؤلاء الشباب أنه ما يندفعوا اندفاع كبير، ما يصير مواجهة. التنسيقية معناتها هي عبارة عن مجموعة من الشباب تتوازع المهام بيناتها، شيء من
هو بيكون رئيس التنسيقية مثلا يجمع الشباب. بصراحة أنشأت عدة تنسيقيات، ربما تنسيقية البرامكة، باب سريجة، تنسيقية بداية التنسيقية في مهاجرين الصالحية. بعد فترة من الفترات صار في يعني تفرد من أحد الأخوة بالمظاهرات، فهذا الشيء سوى اعتقال. هذا الاعتقال بصراحة رتب عليه عدة اعتقالات، ومنهم أخ لي فاضل حافظ الكتاب الله من أروع الشباب الدمشقيين، الله هيك يفرج همه. طبعا هذا الأخ هو الوحيد اللي بيعرفني من تنسيقية معينة، فلما اعتقل مباشرة يعني هددوه خوفوه حتى خلاهم يعني يجوا معه، جابوه واجوا لعندي على المكتب ودغري قال باسل هنا، قلت لهم أنا تفضلوا. قال بدنا أدوات ما بعرف شو أغراض من عندك، قلت لهم أموروا على السريع، أنتم من أنه فرق يعني واضح ملامحهم وشكلهم فقال ما بيهمك أعطينا هويتك. قلت له تفضل هي هويتي. قال بدك تمشي معنا دقيقتين المعلم بده إياك. فمباشرة حكى على التليفون، قال له الصيد الثمين أصبح بيدنا. بعد ما طلعنا بالسيارة بلشت حفلة التعذيب بصراحة، من أول ما مشي دولاب السيارة مباشرة. مين اعتقلني ما بعرف. التعذيب كان بالسيارة سيء جدا، كلمات نابية، المي السخنة كان معهم مي سخنة دغري كتوها على جسدي، على رقبتي، ايدي لورا كانوا مكلبشين وشدوا عليهم كتير وطمشوني، وحطوا راسي بين المقعدين الأماميات وحط ايده على راسي يعني بإساءة يعني. الثمان أيام الأولانيات أو أخص يومين، أول شيء هي مثل ما يسموها الاستقبال. ضليت يومين مشبوح على عامود، يعني مكلبش ومعلق بالهواء على عامود يومين. طبعا هن يفيقوني رد يغمى علي. أحد السجانة أو المحققين كان سندني على حيط وقت استراحة الضباط صف الضباط اللي كانوا عم يحققوا معي. أخذوا استراحة ربع ساعة بالظاهر. هالربع ساعة هو فقط قعد يدرب ملاكمة على وجهي. اعتقلت أنا لفرع حراسة الجوية، قعدت فيه 3 أشهر. بعد هيك أخذونا على فرع القصاع كمان 3 أشهر. بعد القصاع أخذونا على المزة يوم أو يومين. كمان نكوشة الطريق هي معروفة. لما طلعنا من الفرع القصاع للمزة كنا عبارة عن 3 جنازير. 3 جنازير يعني كل جنزير فيه 10 أو 15 أو 20 معتقل، هدول بيرتبطوا ببعضهم جنازير بالرجلين والإيدين وبينساقوا للمكان الآخر مع التطميش. طبعا باعتقالي أنا كنت رقم بالأفرع الأمنية. فرع القصاع مثلا كان رقمي 14. مسموح فقط إذا حدا سألك مين أنت، أنا 14. يعني أنت مثل الغنم يلي عم ياخذوك على قطيع ماء ماشي، بيرقموها الحيوانات ترقيم هيك أرقام وبزتوها.
طلعنا على الآبون بعد المزة. وقفونا وقفة طويلة، بعدين قالوا القاضي راح، فمشان ما تضلوا هون ما في مكان لكم، رح نحطكم إيداع بسجن قريب يومين بما يفضل قاضي. طبعا اليومين راحوا سنة ونص عندي أنا. بعض المعتقلين ضلوا وما طلعوا. طلعنا على صيدنايا الأحمر. سجن صيدنايا كانت بصراحة من أسوأ محطات الاعتقال. يعني كل شيء كان بكفة، واعتقال صيدنايا بكفة تانية. صيدنايا عبارة عن مقبرة حقيقية. صيدنايا عبارة عن تصفية بطيئة لأي معتقل. صيدنايا عبارة عن تجويع ممنهج حتى الإنسان ربما يأكل أخوه الإنسان. صيدنايا كانت بالإضافة إلى الظلم والإهانات في برنامج تعذيبي أيضا ممنهج، غير موضوع برنامج الطعام الممنهج، في أيضا برنامج تعذيب ممنهج. بس في شيء ربما بيعذبك أكثر من التعذيب الجسدي، هو القهر. أنت لما تشوفي إنسان يوقف فوق راسك ما بتعرفي أنت شو قيمة هالإنسان، يعني شو وضعه، شو ربما هو مجند، ربما دارس، ربما ما له دارس أبدا، يتكلم كلمات بأحط ما بتتخيلي بعرضك، بأهلك، بأمك، بأبوك، بدينك، بربك، بكذا، بمعتقدك. كانت كلمة كتير بمعتقدك، بس هيك للإيذاء وللقهر. التعذيب كان مو مشان محمد ولا حسن ولا لا، كان التعذيب تعذيب انه هدول طلعوا فكر ثورة ضد نظام قاعد وجاثي على هالأمة هي، وعم يمتص خيراتها ويجهل أهلها وأطفالها، ويقوم بشتى أنواع التعذيب لأي إنسان حابب يرفع راسه أو يتكلم كلمة بالطالب بالحرية أو الكرامة أو أدنى حقوق من حقوق الإنسانية لهذا الشعب. آلة التعذيب اللي كانوا يضربونا فيها هو كبل الدبابة. كان هذا الكبل لما يضرب فيه أي مكان، مثلا بده يضربك مثلا على رجلك، بيضرب على الرجل وبيلف، لما بيلف مطرح ما بيجي آخر الكبل بيفوتوا الأسلاك بقلب اللحم، بيغزوا غز، لما بيقيموا بينتش نتش، فهون بيطلع أدمية، بينشرط اللحم شرط، فقد ثقب، كل جسم وما يتحمل يعني.
إنه مرة من المرات كنا بصيدنايا، فدخل السجان الكل على الحيط، فتح الباب قال باسل هيلم. مباشرة لما يقول باسل هيلم يعني تعال عندي، حطي الكنزة براسك وتركضي. أخذني، وإذ طلع قال في زيارة. ففتت شفت الوالدة عم تقول، طبعا طلعت فيني ومع أخي وفي زوجتي وابني. فكان موقف يعني كتير فظيع، إنه هي عم يطلعوا بس مو شايفيني إلي، مو شايفيني بنوب. عم تقول لهم باسل باسل باسل، عم تدور، ما في غير 2 واقفين على الشبك، أنا وواحد تاني بالطرف الآخر سجين يعني كان معه أهله. فقلت لها يا مو أنا هون. هي سمعت صوتي، التفتت هيك طلعت، لما شافت ما صدقت المنظر اللي شافتني فيه، ما صدقت يعني هذا خيال باسل، مو باسل أبدا. فكتير تأثرت يعني وصارت تبكي. بس أنا ضليت هيك يعني شهادة همتي كتير، وعامل إني قدام أهلي إني أنا قوي، يعني مالي ضعيف، ولا تخافوا علي، أنا مالي مريض، أنا جسمي تمام. لما قال السجان إنه خلصت الزيارة، وكانت هي عبارة عن دقيقتين أو 3، فمباشرة أنت يعني لازم يعني احكي معها ولو كلمة، حتى يعني تشعر انه انا اهتميت فيها. ما استطعت ان اطلع فيها خلال هالدقيقتين او خلال هالزيارة ابدا، وهي عم تطلع فيني، عم بس حابة انه اطلع بوشها، وشاعر بهذا الشيء. التفتت والسجان عم يشدني، فقط قلت لها الكلمات هي: قد يجمع الله الشتيتين بعدما يظنان كل الظن أن لا تلاقيا، إن شاء الله تعالى لقاءنا قريب. وشدني السجان لجوا. وقد يجمع الله الشتيتين بعدما يظنان كل الظن أن لا تلاقيا، أن لا تلاقيا. وحب من الأسماء ما شابه اسمها ووافقه أو كان منه. قعدنا 6 شهور بصيد نايل أحمر، حتى بعدين قال أخذونا ما بنعرف لوين، طلعنا بالبراد مع التعذيب مع الضرب مع الإهانات. بعدين قال في والله رايحين على المحكمة بالشرطة العسكرية. قاضونا بالجنازير. لما بدنا نفوت لعند القاضي اللي مسمينه قاضي، هو كان لواء ورجل آخر بيكتب معه، فقط 2 بالغرفة قاعدين، بفوتوك يفكوا لك الجنازير حرام، بيقيموا لك الطماشة. يعني هي أول مرة أنا بعد اعتقالي إنه بتنفك الطماشة والجنازير، وبشوف هيك بوقف، يقولوا لي وقف وفوت طبيعتك، وشو ما بيسألوك بتجاوبهم. شو اسمك كذا، يعني أخذ بعض المعلومات. واختصارا أنت بدك تعترف شو عامل ولا لا؟ شو عامل أنا؟ يعني أنا بريء من أي تهمة أسندت إلي. قال كل اللي فاتوا قبل منك قالوا هيك. أنت متهم يا ابني بقضايا كبيرة كتير، ملفك سميك. ضليت ساكت. فقال اكتب يا ابني. أنكر جميع الأقوال المسندة إليه، وفقط اعترف بالمشاركة بالمظاهرات. قلت له لا، بتشييع جنازة. قال لي هي اسمها مظاهرة بلا كذا، غيره اطلع لبرا. بكيت في السجن. تاني يوم من اعتقالي لما كنت مشبوح، نزلوني مشان آكل افطر. ما حطوا لي الأكل مباشرة، يعني واحد لحش قصعة، بعد شوي اجا واحد لحش خبزة وقال ما بتستاهل الكلاب كذا كذا، فيهم وفاء أكثر منكم. كأنه يعني طبعا في توصية من ضابط أو رئيس التحقيق
إني أنا كنت مدير معهد تحفيظ قرآن ومدرس بمساجد وإلي وضع اجتماعي عالي، إنه اعملوا هيك لقاهره حتى بعدين يطلع عن طوره ويقول شو بدنا، وبعدين يكون خلص أخذنا منه اللي بدنا إياه. لأن أنا هددت بآخر يوم بصراحة بأنه تعتقل زوجتي. فأوحالي الضابط كان نقيب، أوحالي أنه رايح مباشرة لاعتقاله. وأثناء وجودي بالمنفردة كانوا يسمعوني صوت، أنا أسمع صوت امرأة، هن كانوا أطفال معتقلينهم من عربين بمظاهرات، فيصرخ الولد، صرخة الولد يعني شبيهة بصرخة المرأة تماما. فأنا أسمع صراخ، يعني فكر مين؟ فكر إنه يعني تعذيب نساء، تعذيب زوجتي، تعذيب نساء أخريات. فز عيط، أضرب راسي بالحيط، أضرب الحيطان. بعد 28 يوم هذا الشاهد تبعنا أخذوني لغير منفردة. فسألني أحد الشباب شو اسمكم سيدنا كذا من هالكلام هذا. قلت له إيه متجوز وعندي أولاد. شو اسم أولادك؟ هي اللحظة كانت كتير قاتلة إلي، لأنه حاولت كتير أتذكر أسماء أولادي ما استطعت. موضوع الإفراج كان هو مفاجأة طبعا، بس ولكن حيثيات البداية تبعه كانت مطمئنة، لأنه كان في تعامل مو طبيعي من السجانة أو من الناس اللي عم تخاطبني، إن كان بالسجن صيدنايا أو الأفرع الأخرى. فحالوني للجنة طبية، اللجنة الطبية حولتني على مشفى تشرين. طبعا ما في أسماء، بس ولكن أنا بعرفها المشفى تشرين. فلما نزلنا على مشفى تشرين نزلنا بوضع سيء جدا. عدة موقوفين كانوا بباص، في واحد كان بارك بالأرض، ما بنسى أبدا شكل رجليه كتير طخان وسود والقيح بيطلع منهم، هو ما بيستطيع يجلس أبدا. فسطحناه بممر الباص أو الميكرو 24 راكب. فشميت رائحة رائعة جدا، رائحة ما بتتخيل قديش حلوة. وهي الرائحة أنا يعني شاممها بحياتي مرات قليلة. لما وصلنا على المشفى بدنا نقيم المعتقل ننزله، لقيناه مفارق الحياة. بعد نزلتنا على المشفى طبعا قعدت مهجأ لحالي، بلش تحسين الطعام، يعني كتروا لي الطعام. أخذوني بعدين وقفوني برات السجن الصيدنايا على البوابة الرئيسية بشكل جاسيا وعلى الحيط وكذا. إجا واحد كان يسموه السفاح، فوشوشني قال لي انتبه ولك، هلأ رح تنفذ من بين إيدينا، بس دير بالك تصير إرهابي مع المسلحين اللي عم يساووا هلأ فصائل مسلحة وكذا، والله إذا بترجع لبين إيدينا لأقتلك لأعدمك، لا يعني مثل هالكلام. أنا هذا الكلام اللي فهمته إني أنا هلأ طالع للحرية أو طالع باتجاه إخلاء السبيل. بعدين حولونا لفرع الجبة، بعدين على المحافظة، وأول مرة يعني بشوف ناس مدنيين، هي محافظة مدينة دمشق. طلعت بالسيارة ورحت لبيت أهلي مباشرة. أول ما شفت الأهل طبعا يعني كان موقف، يعني شريدي اللي بده يقبل إيدي، شريدي اللي بده يقبل وشي، شريدي اللي بده يقبل رجلي، وأنا عم دور على أمي وأبي بس مشان أقبل رجليهم.
أي بلد أنا رح تخليني مارس حريتي وكرامتي وقوم بشعائر ديني، صلاة وقراءة ودعوة، وما تأذيني، أنا هي طبعا هي حياتي يعني. في مساحات كبيرة للحلم بسوريا، بس لما تعيش سوريا حقيقة بنفوسنا وقلوبنا، نحط ايدينا بايدين بعض، نبني سوريا من جديد، نقول لا للحزب الواحد، لا للظلم، نعم للعدل، نعم للكرامة، نعم للحرية، نعم للإنسان السوري اللي كان يبني الحضارات.